معاقين بإزغنغان كما تكرر جمعية أخرى شعراء أو المجرب. التواصل مع مثيلاتها بالداخل أو بالخارج من أجل تلبية حاجيات المعاق. فتح أبواب جمعية الأمل أمام جميع حالات الإعاقة بإزغنغان بدون استثناء وخد عليهم في البيبان. لو أمكن تنظيم مهرجانات فنية وثقافية يشارك فيها الشخص المعاق وتتم بشأنه ونحن مؤازرهم بما شئتم. إمكانية دعم الشخص المعاق بدخل مادي قار كل شهر. ما عندنا مين يجي. وبهذا كنظن بهذا المداخلة شبه تاريخية مع قانونية مع كذا مع دينية مع كذا غادي نتمنوا بهذه المائدة المستديرة يجبر فيها المستمع ما يأكل. السلام عليكم ورحمة الله. التي أرادت أو حاولت أن تجمع بين النقاش النظري والمقترحات العملية في شأن موضوع الإعاقة، وسألتزم بما ورد في الدعوة الرسمية للجمعية. إذن سأتحدث عن النقطة الأولى والمحور الأول، تجربة جمعية الأمل للمعاقين بإزغنغان، ثم أنتقل إلى المحورين الأخيرين. أولا أتوقف عند الاسم. ففي حدود علمي عندنا جمعية متخصصة بشأن الإعاقة، جمعية الأمل للمعاقين، أعتقد منذ سنة 1998 أو 97 ياك 98. هو انعدام تجهيزات داخل المستشفيات تقريبا في كل حادثة سير، يعني بالتأكيد هنالك معاق، بالإضافة إلى الأموات هنالك معاق نظرا لانعدام تجهيزات داخل المستشفيات. زائد يعني الآن الحكومة الحالية واللي قبلها يعني يصرحون بشكل مباشر هنالك ضعف في التشريع قبل الممارسة فيما يتعلق بالمعاقين، هناك ضعف السياسة المعتمدة في تدبير شأن الإعاقة. هذه الأمور كلها يعني الخلاصة ديالها أن الإعاقة مسألة مجتمعية بامتياز، فيها الدولة، فيها الأحزاب، فيها المجتمع المدني، فيها كل العائلات. يعني هذا الأمر ينبغي أخذ الإعاقة على أنها مسألة مجتمعية بامتياز. يعني كما ذكر الإخوة كذلك ما عندناش إحصائيات باش نهضروا نقيموا أزغنغان، وهذا الأمر نلح عليه. أنا على أتم استعداد للعمل مع الجمعية من أجل تكون لديها إحصائيات محددة، لكن هنالك إحصائيات على الصعيد الوطني. أذكر منها إحصائيات أنجزت 2004، يعني من بين ما غاديش نكثر عليكم، من بين الأمور التي ذكرت في هذه الإحصائيات أن كل أسرة من بين 4 على الصعيد الوطني معنية بالإعاقة. حضور الذي ستلاحظون من خلال الكلمة أنه حضور مشوش. واقع المعاق في المغرب، أنا أتحدث في المغرب. واقع المعاق في المغرب بالنسبة إليه أنظر إليه بمآسيه المختلفة، أنه أمر طبيعي في بلد متخلف ينتمي إلى عالم الظلم والجور والانشغال بسفاسف الأمور. المعاق بدنيا بمختلف أنواع الإعاقة، عندما أقول بدنيا يعني عضويا عقليا أو جسديا، يعيش وضعية غير سليمة كما يعيشها السوي، فليس هناك اختلاف. وعندما يوجد بلد يكون فيه العدل وتكون فيه الحقوق مضمونة، فتصل هذه الحقوق إلى أصحابها سواء كانوا معاقين أو غير معاقين. ولذلك في تاريخنا الإسلامي لم يكن هناك حديث حول فئة تسمى المعاقين،
كانت هناك إشارات نبوية، صحيح كان هناك إشارات للاهتمام والمجهودات ديال الجمعيات بمختلف أنواعها وخاصة الجمعيات الخاصة بالمعاقين. أنا غنقول لكم بكل صراحة، نحن نريد لهذه الفئة من المعاقين الذين نحن يمكن أن نكون منهم كما قال الأخ عبد القادر، لا أريد أن يكونوا فئة مستقلة. احنا باغيين غير من الدولة والحكومة تخصص لهم ميزانيات لئلا يكونوا محتاجين ولا فإذا وفرت الحكومة وإذا وفرت الدولة جميع المستلزمات جميع الحاجيات المادية، أنا نهضر على المادية، ديك الساعة المشكل ديال المعاقين تحل. إلا بقينا 20 سنة ونحن نتحدث عن المعاقين والمعاقون يعانون من قلة الدواء والغذاء واللباس فغيبقى تبقى الحال كما هي عليه الآن. ولذلك أنا عندي اقتراح واحد بالإضافة إلى هذا العمل الذي تقوم به وهذا النظام المستمر الذي تقوم به الجمعية. معليش كان شي مرات كنستأنسوا بهذه الكلمات ديال المناضلين والنضال معليش. إذا هذا النضال الذي تمارسه الجمعية بإمكانياتها الذاتية، أنا بغيت يتكتل هذا الكيان الذي يهتم بالمعاقين ليضغط ضغطا ويحتج احتجاجا ويخرج خارج الأسوار ويقف ويحتل الميادين حتى تصل الحقوق المادية. باش ما نبقاوش نجيبوا العام الفايت انا حضرت وجبنا العلماء والساده العلماء وهضرنا على الدين وعلى قال الله وقال الرسول وماذا تبدل بعد عام؟ ما تبدل والو. بغينا حنايا الحقوق الماديه الفلوس والدراهم توصل لمواليها بكل فئه. ديك الساعه نحلوا المشاكل ديال المعاقين، المشاكل ديال المدرسه، المشاكل ديال الصحه، المشاكل كلها غادي تحل. هذا هو اللي ربما الكلمه ديالي ربما كلمه تقليديه، يعني كلام تقليدي، ولكن انا كنشوفه هو الجوهر على حسب رأيي، الله اعلم، على حسب رأيي هذا هو الجوهر. خصنا نناضلوا جميع والجمعيه تناضل والكيانات اللي خدامه في هذا المجال ديال المعاقين يخرجوا للشارع ويحتجوا وحتى يجيبوا سميتو الحقوق ديالهم بطبيعه الحال بتعاون وتضامن جميع الفئات وجميع الجمعيات والفاعلين. وما نصدقوش ذاك المنافقين اللي كيخرجوا علينا في التلفازه ويصوروا لنا في الايام ديال المعاقين حنا درنا حنا ما درنا، راه ما درنا والو، يعني الا الفتات الى الفتات. غير انا اهضر ربما السي حميد السي عبد الغني خرجت ووليت قال لك ربما شي معاقين كانوا هنايا في الزغرغان كذا تكيفوا، يعني من اجل لان الوضع كان وضعا مأساويا، يعني اصبح بالنسبه اليهم ذلك الوضع وضع طبيعي، واقع مفروض بطبيعه الحال. يعني لو التفت الى غيره في الدول المجاوره كيف يعيش المعاق لانتحر. اخواننا في الجمعيات كما نشكر الحضور الكريم ولا ننسى الاعلام الذي يبقى دائما كمجاهدين وراء اي نشاط. ثم في الحقيقه الامر ان هذا اللقاء يهدف من جهه الى تبني هموم المعاقين وايجاد حلولا لها. ثم الهدف الثاني او من جهه ثانيه هي كتعاون واتحاد بين الجمعيات المتواجده على هذه المائده، ونحن دائما نراهن على الاتحاد لكي نوصل جميعا ما يمكن تقديمه لهذه الفئة أم غير هذه الفئة. وخير دليل على هذا الشعار الذي اتخذته الجمعية، وهو شعار جمعيات المجتمع المدني قوة ضاغطة لتحقيق التنمية المنشودة. وأولا ما أبتدئ به بالنسبة للمحاور الثلاثة،
وهي أن نسبة الإعاقة إخواني الرق إلى تناول موضوع الإعاقة من ناحية يعني عمليا كما هو معطى. يعني ملي كنمشيو كنتعاملوا مع نوعية الإعاقة كمعطى نقلد المشرع المغربي ونقلد السياسة التشريعية والطريقة التي تنص بها الوثيقة الدستورية. كما يفعل المشرع المغربي نفعل نحن. المشرع المغربي يتعامل مع الإعاقة باعتبارها معطى ولا يشكل مركز لدراسة الإعاقة. على المستوى المحلي هناك مجموعة من العوامل تتمثل مسببة للإعاقة. الصيرورة التاريخية. في البداية أشكر جمعية الأمل للمعاقين والأخ الحبيب منتظر أساسا على هذه المبادرة القيمة التي لا شك أن لها دورا تأسيسيا هاما. وكما أشكر الإخوة المتدخلين على إغنائهم وإثرائهم للنقاش حول موضوع المعاق. عندي نقطتان أود أن أتطرق إليهما في عجالة. النقطة الأولى تتعلق بمصطلح المعاق. أنا ضد استعمال هذا المصطلح. المعاق يعني أنا أرى أنه ليس هنالك عائق في وجه المعاق أكثر من تسمية المعاق. لما للمصطلح من حمولة سلبية. يعني الإعاقة حالة ربما طبيعية جسمية حركية كذا، ولكنها يعني ليست عائقا أمام الشخص. هذا الشخص يعني لكي ينتج ويكون منتجا ولكي يتعلم ولكي يشتغل. ولنا في التاريخ الإسلامي في يعني المجال الثقافي ديالنا نماذج يعني ظاهرة من أشخاص كانوا من ذوي الاحتياجات الخاصة.